في كلمتني وقالت لي أنا ابني بقى بيرد عليا بطريقة وحشة جدا، بيرفع صوته وبيزعق وأنا مش عارفة أتعامل معاه إزاي. أعمل إيه؟ خصوصا إن في مشاكل بيني وبين باباه وإحنا منفصلين، فالمشكلة بتتضاعف. في قالت لي الأسبوع اللي فات: يا مي ابني بقى بيزعق لي وبقى بيتطول عليا بالكلام ومش عارفة أسيطر عليه. أعمل إيه؟ أخصمه ولا أتعامل إزاي؟ أول حاجة أحب أطمنها وأطمن كل بتمر بده، إن ردود أفعال المراهق ساعات كتير بتكون بسبب ضغط داخلي جواه، يبقى هو نفسه مش عارف يعبر عنه بشكل سليم. وده مش معناه إن احنا نسيب حقنا أو نتقبل الأسلوب ده. الحل بقى، أول خطوة لازم تكوني هادية. لو رديتي بنفس الطريقة وبنفس العصبية هتديله مبرر إن هو يزود في السلوك اللي بيعمله. تاني حاجة، قوليله بهدوء بعد ما الموقف يخلص: أنا مش بقبل الأسلوب ده، ولازم لو عايز نتكلم مع بعض باحترام. تالت حاجة، افصلي ما بين المشكلة اللي بينك وبين باباه عن علاقتك بيه. هو محتاج يحس إن انتي مكان أمان مش ساحة حرب. رابع حاجة، بلاش الخصام أو التجاهل، الطريقة دي بجد بتهدم النفسية وبتدمر الثقة بالنفس. لو فعلا متضايقة منه اقعدي واتكلمي معاه وفهميه اللي ضايقك بالظبط، ولازم يكون في عواقب للتصرفات بتاعته. أهم نقطة، حاولي دايما كل مرة تتصرفي بنفس الطرق دي، وحاولي ان انتي تحطي الحدود اللي حابة تحطيها لعلاقتك بيه ولتصرفاته، عشان دايما يبقى عارف ايه اللي مقبول وايه اللي لأ.